في سؤال علقان بحلقكم، يا ترى اكل الشارع هو اكل صحي؟ يعني نحن دائما بنفكر انه هذا الاكل المكشوف يعني هو اكل ما صحي. موضوع له شقين، ايجابي وسلبي. اول شيء ايجابي انه كل شيء عم تاكلوه انتم عم بتشوفوه كيف عم يتحضر قدام منكم. ثاني شيء انه المكونات كمان عم بتشوفوها اذا هي fresh ولا مو fresh. السلبي بالموضوع انه هذا الشيء يعتمد كمان على البلد اللي عم بتذوقوا فيه ال street food. اذا انتم رايحين على بلد مثل الهند، فمعروف انه ثقافة ال street food market بالهند يعني ما في نظافة ابدا، لانه ما في رقابه، صفر رقابه. اما اذا كنتوا عم تروحوا على بلد مثل المانيا، فالرقابه الصحية هي يعني 5 نجوم. أنا لما كنت فاتحة هون نفتح الساعة 5، الساعة 4:30 كانوا يجوا يشيكوا على كل شيء نحن عم نقدمه، على كل شيء، حتى كانوا يتأكدوا إنه في برادات لحتى نخزن فيها المواد أو الخضرة اللي نحن جايبينها معنا ولا لا. فإذا كنا بيوم من الأيام والله البراد منزوع، ما يخلونا نفتح. فهذا الشيء بيرجع للبلد ورقابة البلد اللي نحن رايحين نزور فيها ال street food market.